السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا une leçon على les microcontrôleurs, en particulier les PIC. كما كنعرفوا les PIC juste une famille parmi بزاف ديال les familles ديال les microcontrôleurs. كاين البيك، كاين اتمل اللي كتصاوب الاردوينو، كاين الاس تي ام ديال اس تي الكترونيك، كاين انتل، كاين ايتاشي، كاين بزاف ديال لي ميكرو كنترولور. و و لي بيك اون فامي بارمي هاد لي ميكرو كنترولور كاملين اللي معروفين بزاف، سيرتو في ليدوكاسيون معروفين بزاف لي بيك، و ils sont dédiés يعني لي زابليكاسيون صغار. دونك les PIC, c'est un composant électronique. Il permet de contrôler des petites applications, des petites et moyennes applications. يعني les PIC يتستعملوا في les applications صغار والموين. الميكروكنترولور شنو فيه؟ بحال ان اوتومات صغيور. يعني كانت الهيستوريك ديالو كانوا باغيين يكومونديو يعني واحد لا بواط، اون سول بواط يكومونديو، يكومونديو ان بروسيسوس ولا يكومونديو ان سيستم، وجات هكا يعني اول ان وان، يعني ان سيستم فيه كلشي، فيه بروس، ميموار، فيه لي زونتري سورتي، فيه كلشي، ما فيش لونكومبرومون، ويكوموندي دي سيستم هكا. Mais il reste côté performance, côté entrée-sortie, reste limité. يعني pour les applications صغار مخير مزيان. وبالنسبة لي زابليكاسيون الكبار ديجا كاينين il faut des systèmes performants. Donc on commence par la différence entre automate et pic. علاش هاد la différence. Donc les pics pour les applications صغار ou moyennes, ou les automates pour les applications كبار les nécessitent des communications, ou en termes de processeur, en termes d'entrée-sortie, en termes يعني ديال الروبوستيس، en termes ديال بزاف ديال الامور، les mémoires، بزاف د الحوايج. يعني لي زوتومات غيست يعني في لي بروجي الكبار، في لي بروسيسوس الكبار. دونك كيفاش لي زوتومات كي تريتيو البروغرام، وكيفاش لي ميكرو كنترولور كي تريتيو البروغرام. الميكرو كنترولور كي تريتي البروغرام دون فاسون سيكليك. يعني كنعطيو ان بروغرام اون لونغاج سي مثلا، ولا اسامبلور. سي l'assembleur c'est un langage, le langage C c'est un langage اللي قريب لللونغاج humain. يعني اللونغاج سي هو اللي قريب لللونغاج humain، l'assembleur c'est le langage machine. دونك مي لي دو كيقراو ليكزاديسيمال بينار 0101. دونك اللونغاج سي ولا لي لوجيسيال اللي كتبروغرامي باللونغاج سي غيستي تراديكتور باش هما تيجينيريو داك الفيشي هكزاديسيمال. دونك حنا لا ديفيرونس اونتر لي دو هو الميكرو كنترولور فاش كنديرو فيه ان بروغرام كيبقى يقرا انستركسيون بار انستركسيون بالسيكل ديال لورلوج. يعني كما كتعرفوا الميكرو كنترولور فيه ان كوارتز، هذاك الكوارتز مثلا ديال 20 ميجا هرتز ولا ديال 10 ميجا هرتز اللي كان، هذاك كيبقى هو اللي كي سيكلي بيه لا فيتاس اونتر انستركسيون اي انستركسيون. يعني 20 ميجا هرتز 20 مليون دانستركسيون بار سكوند. دونك هذاك الريتم كيريتمي لي زيشونج ما بين انستركسيون بهذاك الفريكونس. دونك كيبقى يقرا انستركسيون بار انستركسيون، واخا الانستركسيون الاولى ني با فري، ني با اكتيفي، كيدوز الانستركسيون الثانيه كيشوفها حتى هي، وكيفيريفي الانستركسيون الثالثه، وكيفيريفي الانستركسيون الرابعه. دونك كيتسمى سيكليك، يعني سيكل بار سيكل. الاوتومات لا، الاوتومات
كيبقى في الانستركسيون بلوكي فيها حتى كتاكتيفا، عاد باش كيدوز الانستركسيون الثانيه، عاد باش كيدوز تاكتيفا تاني، كيدوز تاني ليطاب الثالثه، الكونديسيون الرابعه كتاكتيفا كيدوز ليطاب الخامسه و اكسيتيرا. كيبقى غادي هكا، كيبقى مبلوكي حتى كتاكتيفا ديك. دونك واخا مثلا كونديسيون 1، الا كانت الكونديسيون 1 ماشي اكتيفي والكونديسيون 3 اكتيفي، كيمشيش للكونديسيون 3، كيبقى حتى تاكتيفا الكونديسيون 1 عاد باش كيمشي ليطاب 1 ليطاب 2 واخا لي كونديسيون اللي موراهم اكتيفين ما كيمشيش ليهم، يعني كيبقى لا الميكرو كنترولر كيمشي اي كونديسيون تاكتيفاش كيمشي ليها. دونك هادي لا ديفيرونس بيناتهم. يعني لوطومات كنسميوه سيكونسيال، سيكونس بار سيكونس. الميكرو كنترولر سي سيكليك. Bien sûr, en plus de les performances, les automates sont plus performants, ou bien sûr, ils sont يعني, plus chers que les microcontrôleurs. Les familles des pics, composition les pics, quand tu fais les familles, les compositions ديالهم. Les pics, شنو فيهم؟ يعني قلنا c'est une boîte, un circuit intégré, fait plusieurs الداخل فيه plusieurs équipements électroniques, فيه des portes logiques, and NAND or فيه بزاف ديال les portes des bascules يعني, فيه des transistors, des registres. دونك كتكون من unité centrale processeur، فيه processeur لداخل صغير، هو اللي كيدير، هو لونيتي اريتميتيك لوجيك، يعني كيدير لي تريتمون لوجيكي لوجيكي اريتميتيك. فيه واحد الميموار مورت بور لو بروغرام، البروم ولا ايبروم، هو فين كيتسجل البروغرام. فيه واحد الميموار فيف هي لا رام، باش كيدير لي كالكول طومبورير. مثلا عطيتو 4 زائد 3 كيقراها من البروغرام وكيدير ليها كيحطها في الميموار روم، كيخدم بها من بعد كيحيدها. دونك سي جوست بوغ ان كالكول سريع دغيا دغيا ما يعقلش عليها. وفيه لي زانترفاس entrée sortie pour communiquer avec l'environnement. يعني مثلا capteur de température, des diodes, des LED, des diodes pour communiquer. وفيه les فيه فوالا. دونك هادو هما لي كومبوزيسيون ديال الميكرو كنترولور. دونك رام روم microprocesseur et les interfaces entrée-sortie. Les familles ديال les PIC كاينين 3 grandes familles. كاين البازلاين، مايد رانج، هاي اند. دونك البازلاين codé sur 12 bits, le mid range 14 bits, high end 16 bits. Donc الكوداج ديال لي زانفورماسيون سي مهم بزاف. يعني المايد رانج والبايز لاين كي عندهم 12 14 والهاي اند عندهم 16. يعني كومون il traite الميكرو كنترولور لي دوني ديالو، واش كيصيفطهم في 12 بيت ولا 14 بيت. يعني عنده دي روجيستر كبار. يعني الا كان روجيستر ديال 8 بيت يعني خصو يصيفط، مثلا كان غيصيفط انفورماسيون ديال 14 بيت خصو يصيفطها على جوج مرات، خصو يصيفط المره الاولى والمره الثانيه. الا كان كيطريتي لي زانفورماسيون ب 16 بيت وجاتو انفورماسيون ديال 12 بيت غيصيفطها مره واحده ما يبقاش يعاود. ولا جاتو انفورماسيون ديال 14 بيت، الباز لاين جاتو انفورماسيون ديال 14 بيت خصو يصيفطها جوج مرات. دونك فوالا لي ديفيرونس. كلما كان لو نومبر دو بيت دو تريتمون كبير كلما كيتريتي لي دوني مزيان وما كيربح الوقت دغيا، يعني ما كيبقاش يصيفط جوج مرات كيربح الوقت. دونك المايند رانج هو اللي فيه 16 اف 84 هو اللي مشهور، يعني الموين غام. ولو بري سا ديفير اونتر على حسب الباز لاين 20 درهم في المغرب، المايند رانج سي كيمشي ل 40 درهم حتى ل 60 درهم حتى ل 80 درهم. الهاي اند كيفوت 100 درهم. هاد دي غران بيك، دي غران ميكرو كنترولور بويسون
فيهم دي انترفاس اي 2 سي، فيهم بزاف ديال لي زانترفاس زايدين، فيهم الار اس 232، فيهم بزاف. دونك فوالا. دونك الاركيتكتور ديال ان ميكرو كنترولور كما كان، سواء البي 16 اف 84 ولا كما كان. نهضروا على ديك البيك 16 اف 84 ولا 887. دونك البيك كتعني لا فامي ديال الميكروشيب. ميكروشيب هي لونتربريز اللي كتصاوبهم بحال اس تي الكترونيك ولا شي حاجه. 16 كتعني لا فامي، واش الباز لاين ولا الهاي اند ولا المايند رانج، وهذيك 887 ولا 84 سي لا ريفيرونس ديال الميكرو كنترولور، يعني هي اللي كتبدل. الاف قلنا هي الميموار فلاش، يعني البروغرام مصاوبه من الفلاش، تيب ديال الميموار هنا كتعني فلاش. دونك الاركيتكتور ديال الميكرو كنترولور هي هذه. كاين الو يونيتي اريثميتيك لوجيك، هي الميكرو بروس. كاين لي ميموار هما الروم، يعني واخا تشوفوها هكا راه سي سامبل، راه ماشي صعيبه. كاين الميموار اللي قلنا هما الرام والروم. الرام باش كيدير دي كالكول، يعني ولا يعني بور دي ستوكاج طومبورير دغيا دغيا، ما كيبقاش مسجلو، كيمشي يقرا من البروغرام، ميموار بروغرام كيقرا شنو خصو يدير وكياخدو. كاين واحد البيس دو بروغرام كيقرا منه داك واحد اون دو فيل كيقرا منه هذاك البيس دو بروغرام. كيقرا منه لانفورماسيون كيحطها في الميموار، كيشوف شنو خصو يدير بها، شنو مطلوب منه، واش اي ولا شنو خصو يدير، صافي وكيخدم بها كيحيدها. سي ميموار طومبورير ديك الرام، وكيصيفطها في فين باغي يصيفطها. باغي يصيفطها لشي اونطري سورتي ولا شي حاجه، كيمشي يصيفطها لادريس، البيج دادريس. البيج دادريس كيختار به السيركوي اللي بغى يهضر معاه. واش بغى يهضر مع بغى يهضر مع شي بور، بغى يهضر مع شي تايمر، بغى يهضر مع شي بي اي ا، سي الانترفاس باراليل. بغى يهضر مع شي انترفاس بي اي ا، بغى يهضر مع يعني اي حاجه. لورلوج هو سي جوست الكوارتز، يعني باش كيريتمي هداك لي شونج ما بين انستركسيون. البي سي سي لو بروغرام كونتور، سي سي جوست الكونتور بروغرام. فوالا، يعني الاركيتكتور هي هادي سامبل، ماشي شي حاجه. عنده لي روجيست انترن ديالو، حيت ديجا الميكرو كنترولور هادي هي الاركيتكتور ديالو، وديجا في ان بروغرام ديالو هو، يعني بلا داك البروغرام اللي كنصيفطو ليه هنا، في ان بروغرام ديالو كيفاش كيقرا من لي روجيستر ديالو انترن وكيصيفط ليهم. سي ديجا فيه هو، يعني ديجا فيه ديال الكونستركتور، حنا كنبروغراميو غير شنو خصو يدير. فوالا. دونك سامبل لونيتي اريثميتيك لوجيك كتهضر مع الميموار بروغرام، كتقرا منها شنو خصها دير، كتستوكي طومبوريغمون في لا رام، وكتشوف شنو خصها دير، واش اي ولا او ولا اريثميتيك ولا شي حاجه هكا، ولا باغا طومبوريزي خصها تقرا من التايمر، تمشي تقرا منه شي دوني اترافير لو بيج دادريس. فوالا. دونك البيج دادريس كتشوازي بي جوست لادريس ديال السيركوي اللي بغات تهضر، واش بغات تهضر مع تايمر، يوزارت، واش اي حاجه. يوزارت هو ال ار اس 232 اللي بيان سور كاين في 887، ما كاينش في 84. فوالا. دونك اللي مهم في البيك هو لي روجيستر انترن ديالو، فيه بزاف ديال لي روجيستر انترن، بزاف الانتريبسيون، فيه لي بو، فيه بزاف ديال لي روجيستر نشوفوهم. غنهضروا دابا على لي ميموار، لي تيب ديال لي ميموار. كاين الميموار روم، رام فلاش، افاسابل ايريزابل، بروغرامابل روم، يعني افاسابل الكتريكال بروغرامابل روم. دونك نبداو بالروم. الروم هي ريد اونلي ميموري، الرام هي راندوم اكسس ميموري، فلاش هي فلاش يعني ميموار فلاش، والاخرى افاسابل الكتريكال بروغرامابل روم. يعني الروم هي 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 لا ميموار مورت، يعني كنسجلو فيها لي دوني، واخا كنقطعو الضو كيبقاو مسجلين. يعني لا تكنولوجي باش مصوبه، لي ترانزيستور باش مصوبين، il garde l'information واخا كنقطعو الضو. لا رام
سي طومبورير، كنقطعو الضو كيمشيو لي دوني، ما كتعقل على والو. الروم كتبقى عاقلة بحال الديسك دور. دونك كنقصدو بشي ميموار روم يعني ديسك دور، يعني شي حاجة فلاش شي حاجة هكا. والروم فيها بزاف ديال لي تيب. الرام راه معروفة، كتقطع على الدو كيمشيو الميموار كيمشيو لي دوني. والروم فيها بزاف ديال لي تيب، فيها الإبروم، ال بروم، فلاش سيت اون سورت تاهي ديال الروم. دونك لا ديفيرونس ما بين هاد الفلاش وال بروم سي دي تكنولوجي ديال الروم، مي لي غروند فامي هما الروم والرام. دونك الفلاش هي شي ميموار اباز ديال التكنولوجي ديال لي ترانزستور اغري فلوتونت، راه معروفة هاد التكنولوجي ديال لي في تونيل معروف. ال بروم هي بحال الفلاش، جوست في لي فاساج ديال لي دوني كتكون شويه موان رابيد كو لي فلاش. دونك الفلاش سون رابيد هما اللي كاينين دابا. دونك هادو هما لي تيب ديال لي ميموار. دونك الميكرو كنترولور فيهم الميموار رام وفيهم ميموار روم اللي هي البروغرام اللي هي كتكون فلاش. لورغانيزاسيون ديال لي ميموار، اولا نشوفو بعدا quelques définitions. Un mot, il y a 2 octets. Un mot mémoire, il y a 2 octets, 16 bits. Un octet, il y a 8 bits. Un word, il y a un mot. Double word, il y a 32 bits, 4 octets. Un byte, il y a 8 bits. Ou un mégaoctet, il y a 1024 octets. Sont ces définitions générales. Un mot, il y a 2 octets. Donc, les mémoires ديال البيك sont organisées بحال هكا، يعني كتبدا من لادريس ديال 0000 وكتسالي حتى ل 1 اف اف. دونك الا بغى يهضر هو مع دي كاز ميموار كيهضر بلادريس، كيمشي مثلا بغى يهضر ب 07 اف اف 07 اف 1 0، كيمشي لهاديك لاكاز وكيكتب فيها ولا كيقرا منها. دونك ساهله، سي سامبل. كل كاز فيه الي كودي في 14 بيت، يعني مثلا شي شين دو كاركتير ولا شي حاجه بغيتي تستوكيه هنا، الا كان فيها 14 بيت كتحط في كاز وحده، كان فيها اكثر كتحط في 2 كاز، كان فيها اكثر كتحط على حساب لي كاز اللي غتقد. ولي دوني لي تريتمون دوني كيما هضرنا المايدرانج، ولا كل واحد كيتريتي لي دوني على حساب هو شحال كيقدر يصيفط. فوالا دونك الي اورغانيزي هكا بالطريقه سي سامبل. لي ميكرو كنترولور كيفاش كيتبروغراماو ان جو دانستركسيون، فيهم ان جو دانستركسيون كيفاش كتبروغرامي لي روجيستر ديالهم وداكشي. دونك لو جو دانستركسيون فيه 35 انستركسيون. دونك il s'appelle RISC en anglais reduced instruction set computer. كيفاش كتهضر مع الميكرو كنترولور، كتهضر معاه بهاد لي انستركسيون ريسك. دونك كنشوفو هنا لي كاركتيرستيك ديال لي بيك. لي كاركتيرستيك ديال لي بيك كي على حساب لا ريفيرونس، داك لي ريفيرونس دوك جوج الارقام ولا 3 الاخرانيين كيختلف البيرفورمانس ديالو. دونك اغلب حاجه كتبدل هي لو نومبر دونطري سورتي ولا كاباسيتي ميموار، يعني هادشي هو اللي تيتبدل. وكيبقاو حوايج اخرين بحال لي زانترفاس، بحال اي دو سي. بحال اي دو سي سي جوست ان بيس دو كومونيكاسيون. دونك لي كونفرتيسور انالوجيك نيميريك واش كاين ولا ما كاين، بحال دابا 16 اف 84 سي بازيك، فيه غير الميموار، فيه 18 بين وما فيش كونفرتيسور انالوجيك نيميريك، ما يقدرش يقرا لك شي حاجه انالوجيك، ما فيش لي زانترفاس. دونك هذا بور نيميريك، شي حاجه نيميريك بغيتي تشعل بولات فيها كلينيوتمون طومبوريزاسيون، شي حاجه بازيك. بحال 16 اف 877 فيه لي زانترفاس انالوجيك نيميريك تقدر تقراهم كودي سور 10 بيت. فيه لي تايمر، فيه لي اونتري سورتي، فيه ار اس 232، فيه لي اي دو سي، فيه لي اس بي ا. دونك فيه بزاف الامور. لي زونطري سورتي ديالو 33، لوطخ 13. دونك الميموار حتى هي اكثر من 84. دونك هنا فين كيختلفوا لي بيرفورمانس ديال. دونك كان ان بروجي كبير غيدار ميكرو كنترولور بيرفورم، ان بروجي صغير غيدير ان ميكرو كنترولور عادي. دونك هذا هو البروجاج ديال الميكرو كنترولور. كاينين 2 بين ديال لاليمونطاسيون و الفي اس اس والفي دي دي، وكاين فيه بوغ ا هذا 16 اف 84، كاين فيه بوغ ا و بوغ بي. بوغ ا فيه 4 بين، فيه 5 بين
والبور بي فيه وي بين، يعني 8 بيت. دونك هذا سي دي بور فيه الان سي ال ار ديال الريزيت. الا درناها في لاماس، كدير ريزيت، يعني البروغرام بحال لا تبلوكا الميكرو كنترولور، كتورك على هذيك كتكون تما لي واحد السويتش، واحد بوطون بوسوار لاماس اترافيغ اون ريزيستونس مثلا صافي، وكتكون لي لهاديك البروش. دونك الا توركات هذيك لابروش سافدير كو صافي راه غيتعاود. دونك الكوارتز كيدخل في التوك، و كيدخل في لوسيلاتور 1 و 2 كلوك ان كلوك اوت. فوالا فوالا يعني سي سامبل. الميكرو كنترولور سي سامبل. واحد النقطة كتكون في حدا الواحد، دونك من تما فين كيبداو يتحسبوا حتى داك واحد حتى 18 ما كتكونش مكتوبة في السيركوي انتيغري. دونك كتكون هي واحد النقيطة كيقول لك راه هي حدا الواحد، كيقول لك بان هذه راه هي الواحد، وكتحسب حتى لتسعود، وكتبدا من التحت ثاني وتطلع الفوق. دونك ما كتبداش ديما من الفوق. دونك سي سامبل. وهذا البروشاج ديالو. نشوفو دابا لي بور ديال لي بيك. كاين قلنا البور ا و البور بي. دونك لي بور دو كومونيكاسيون هما اللي هما لي زانترفاس، هما لونفيرونمون اللي كندخلو ليهم لي بوطون بوسوار، ولا كنقراو منهم لي ليد، يعني هما لونفيرونمون ديالنا باش كنهضرو معاه. دونك هو ديما هاد لي زيتا كيديروهم في كيقراهم كيداروا في البروغرام. يعني البروغرام كيقرا ليطا ديالهم، كيقرا ليطا ديالهم ريال، والميكرو كنترولور كيقراهم من الميموار بروغرام، واش ولا زيرو. كيقرا دوك لي زيتا، فاش كيقراهم كيخدم بيهم كيطريطيهم، وكيعاود تاني يصيفطهم في البيز دو دوني، وكيعطيهم كيحطهم في البور، كيحطهم تاني في الميموار، ومن الميموار كيمشيو تاني للبور. دونك هادي هي هادي هي الفلسفه كيفاش كيخدم الميكرو كنترولور. يعني كيقرا لي زيتا من الميموار بروغرام، وكيتريتيهم وكيعاود يحطهم تاني في الميموار رام، من الميموار تاني كيمشيو كيكتب في البور نيشان عاوتاني. دونك فوالا. دونك الا كان عندك شي بوطون بوشور باش تكابليها، دونك خاصها تكابلا دير 5 فولت. من 5 فولت كتمشي لهاديك لابين اللي بغيتي، وخصك دير ريزيستونس ولا ماس ضروري. دونك الا ما درتيش ريزيستونس والبوطون بوسوار كانت محلوله، غيولي عندك كور سيركوي. ضروري خصك هاديك ريزيستونس. فاش كتكون البوطون بوسوار محلوله كيقرا هو غير لا ماس اترافيغ لا ريزيستونس. فاش كتكون مسدوده كيقرا ل 5 فولت، كيمشي الكورون نيشان لابين. دونك كتولي اوبورن ديالو 5 فولت. دونك كيقرا بان راه اونطري، و لا سورتي جوست اون ريزيستونس دو بروتيكسيون بوغ لي ليد كتمشي نيشان. دونك فوالا. لي روجيستر ديال لي بيك كما قلنا كاينين بزاف كاينين بزاف ديال لي روجيستر. يعني كل روجيستر كيدير واحد الفونكسيون ديالو. يعني لي فونكسيون اللي كنخدمو فيهم بزاف هما لي زانتيريبسيون. لي زانتيريبسيون شنو هما لي زانتيريبسيون؟ هما دابا نشوفوهم في شابيتر جايه. دونك لي روجيستر مثلا هاد الروجيستر انتيكون، هذا سي ان روجيستر ديال 8 بيت تا هو، حيت كيبدا من الزيرو. دونك هادوك لي بيت هو هاد الانتيكون هو اللي مسؤول على لي زانتيريبسيون. دونك اي انتيكون فيه 8 بيت. دونك لي زانتيريبسيون نقولوا شنو هما لي زانتيريبسيون. دونك لي زانتيريبسيون هما بروغرام كيكون ميكرو كنترولر كيكون كي اكزيكوتي البروغرام ديالو عادي، شويه كتجي واحد الانتريبسيون كيحبسها، وكيمشي يقرا انسو واحد البروغرام اخر دانتريبسيون، ومي كيسالي منه عاد باش كيرجع يكمل البروغرام برينسيبال. دونك c'est un événement qui va interrompre le programme en cours et faire exécuter un second programme. Voilà. دونك هاد الانتريبسيون علاش كنديروها؟ كنديرو الانتريبسيون الى مثلا هو مثلا الميكرو كنترول كيدير واحد دي فونكسيون طومبوريزاسيون. الا كان كي طومبوريزيو، وانا وركت على واحد عندي مثلا في البروغرام
خصو يتومبوريزي او ميم طون انا عندي واحد لي بوطون بوسوار الا وركت عليهم خصها طرا مثلا شي حاجه. دونك الا كان هو كيتومبوريزي وانا وركت على البوطون بوسوار، دونك ما غيطرا حتى شي حاجه، حيت بحال كيكون في الطومبوريزاسيون ما كيدير والو. ولا مثلا كان هو كيدير شي حاجه وانا وركت على واحد البوطون بوسوار، ما غادي يطرا والو، لان بحال هذيك البوطون بوسوار ما قراهاش. بيان سور، لان الا كان هو كيدير شي طومبو ولا شي حاجه ما غاديش يقرا ليا البوطون بوسوار الا ما درتهاش في الانتريبسيون. دونك هاد البروغرام ديال هو فاش كيكون مشغول في الطومبوريزاسيون وانا وركت على شي بوطون بوسوار، ولا مثلا بغيتو يقرا ليا شي انفورماسيون، شي يصيفط ليا شي انفورماسيون في شي بوس اي دو سي ولا مثلا ريزو 132، ما يقدرش يديرها الا ما كانش هاد البروغرام في الانتريبسيون. دونك هاد التوريكه ديال البوطون بوسوار خصني نديرها ليه، مثلا من يقول لي من ورك على البوطون بوسوار صيفط ليا شي دوني ولا دير ليا شي حاجه. اكزاكتومون بحال التليفون بورتابل فاش كيكون يعني كتشوف شي فيديو ولا شي حاجه كتجي الابيل كتكون بريوريتير على كلشي. كتفرج كتسمع الراديو، كتفرج في فيديو، كدير اي حاجه، لابيل كتقطع لك كلشي وكتجي. دونك لابيل كاينه في الانتريبسيون، دونك كدير لك بريوريتير، كدير لك كتانتريب، كدير الانتريبسيون ديال اي بروغرام اخر. دونك هاد البروغرام دانتريبسيون الي سامبل، كاين في الميكرو كنترولر كاينين هاد 16 اف 84 فيه 4 ديال لي سورس دانتريبسيون. 16 اف 877 فيه 13 لي سورس دانتريبسيون. لي سورس دانتريبسيون جوست كيفاش غادي تانتيرومبر البروغرام، كيفاش توقفو. لي سورس كيفاش لي سورس هنا كاينين 4، سوا بتايمر زيرو، سوا بالاو او بروم، سوا بالار بي زيرو، سوا بور بي. دونك التايمر زيرو مي كي ديبوردي كيمشي من زيرو اف اف لزيرو زيرو، يعني كيقرا كاع لي زادريس ديالو اللي فيه، حيت هو فيه ويبيت. كيعطيك واحد الفلاغ كيطلعوا لك بغيتي تستافد منه دير به شي حاجه، دير به شي حاجه. هو ديما كيبقى يديرها، هاد الانتريبسيون ديما كيبقى يديرها هو. ولا الاو او بروم ما كتستعملش صيغه، ولا بالار بي زيرو، يعني واحد لونطري البيت 1 ديال لونطري، البيت زيرو ديال بور بي، هادي الا ولات في 1 غادي يعطينا انتريبسيون. دونك هادي انتريبسيون اكسترن، يعني كنسميو انتريبسيون اكسترن. ديال التايمر زيرو كتسمى انتريبسيون انترن، يعني هو اللي كيديرها، بغيتي تستافد منها تستافد منها. دونك ار بي زيرو سي اكسترن، انت اللي كديرها، انت اللي كتبروفوكيه، ماشي هو اللي كيديرها. والبور بي الى من لي بين ديال من الار بي 4 حتى الار بي 7 ديال البور بي، هذا بيان سور بوغ لي ميكرو كونترولور اللي واصلين البور بي ديالهم لسات، يعني 877. الى ولاو في كاملين، ولاو في الى شونجمون ديتا ولاو في كاملين، كيعطينا انتريبسيون. دونك الروجيستر المسؤول على الانتريبسيون هو الاي ان تي كون. دونك الاي ان تي كون غنشوفوه، فوالا. دونك هذا هو الاي ان تي كون، هذا فيه 8 ديال لي بيت كما شفتو. دونك هاد الاي ان تي كون البيتسات ديالو هو جي اي او، جلوبال انتربت انيبل. هاد الجلوبال انتربت انيبل خصها تكون في الان عاد باش نقدر نفاليدي لي زانتريبسيون ديالي كاملين. دونك ضروري هاد البيت خصو يكون في الان، يعني في الفويد فويد مان غندير فويد مان، وانا بعد غندير اف جي اي او بوان، ولا اف اي ان تي كون بوان بيت سيت سيت ايكال ان. ضروري خصني هادي ما نديرش اف، غادي انيسياليزيه في الا بغيت نقرا شي انتريبسيون، بروغرام دانتريبسيون كان عندي، ضروري هذا غنديرو في يعني غندير اي ان تي كون بوان بيت سيت خصو ايكال ليا عاد باش غنشوف فاش كندير هاد البيت في كنشوف لي زانتريبسيون. الا بغيت هذيك الانتريبسيون ديال كنختار من هاد الربعه وحده اللي بغيت ندير. مثلا بغيت ندير ديال تايمر زيرو سي انترن، هادي كاين واحد الفلاغ غيطلع ليا سميتو تويف. الا طلع ليا الفلاغ تويف يتيكال يعني راه ديبوردومون، نقدر نستافد منها، حيت هذاك التايمر كيبقى يديبوردي شاك ان ميكرو سكوند كيبقى يديبوردي. دونك انا ضروري ملي غنورك على ديك البوطون بوسوار ضروري غادي نجي في هذاك الفلاك كيتيكال ضروري غادي كذا سي انترن. دونك التويف هو ديال التايمر زيرو، فاش كيديبوردي كل ان ميكرو سكوند
كيعطيني داك التويف زي دونك ولا بغيت انا اكسترن دونك ار بي زيرو فاش غتولي على طا غيطلع ليا داك الفلاغ ار بي اي اف للان. دونك غنقول ليه if ار بي اي اف تيكال دير لي شي دخل لي الفويد انتربت قرا لي شنو كاين ورجع البروغرام ديالك. فوالا سي سامبل. بالنسبه لي زانتربسيون الاخرين كيما قلنا ديال بروم والاخرى ديال بول بي راه تما عندهم الفلاغ ديالهم. هو تويف هو توي اي او و الاي ان تي اف. دونك هادو هما لي لي الاي ان تي اف وال او اي او، يعني هادو هما لي فلاغ. دونك فوالا هادي واحد الشيما جينيرال ديال الانتريبسيون. يعني خص ضروري يكون هداك جي او او ايتيغال لا هذا باش لي فلاغ ديال كل ان تيب ديال لي كاتر سورس قلنا ديال الانتريبسيون اللي كاينين في السي اف سي اف 84 سي اف 887 فيه 13 فيه دوطر انتريبسيون تايمر 1 تايمر 2 هذا حيت فيه غير تايمر 0 فيه غير تويف. الاي ان تي اف جوست ديال الانتريبسيون ديال الانتريبسيون ديال البور بي ار بي 0 والاديف والار بي اي اف ديال بجوج ديال الايبروم وديال البور بي من الاي بي 7 حتى الار بي 4. دونك هاد لي فلاغ كيطلع ليا فاش سوا ديبوردومون ديال تايمر 0 شاك ميكرو ان ميكرو سكوند ولا الا وركت على البين الى البين ار بي 0 ولات في ليطا 1 مثلا سي اكسترن هاد الانتريبسيون وركت درت شي بوطون بوسوار تما ولات غادي يطلع ليا الفلاغ مثلا ديالها اي ان تي اف يولي صافي ندخل الفويد انتريبسيون نقرا البروغرام. اكزومبل دانتريبسيون نشوفوا واحد ليكزومبل ديال الانتريبسيون دابا. كيكون عندي ان بروغرام برينسيبال في الفويد مان راه هو الفويد مان كان انيسياليزي لي روجيستر ديالي اللي بغيت اوبسيون ريغ مثلا. هذا حيت فيه ديفيزيونير دابا نشوفو في دو فريكونس نشوفو في شابيتر جيا. ان سيل ا جوست بور كونفيغوري لي بين ديجيتال ولا اون انالوجيك. الا درتيهم كيساويو زيرو سي ديجيتال لي بين الا كنتي باغي تقرا شي اونطري انالوجيك كديرهم في دونك لي تريز بي لي بور بي هادوك لي تريز بي سي كونفيغوراسيون اونطري سورتي. الا بغيتي تريز بي تكونفيغوريه في سورتي غديرو كيساوي زيرو اوتبوت. الا بغيتي ديرو في لونطري ديرو كيساوي دونك ان تكون سي جوست دي انيسياليزاسيون. والبروغرام هو دو غيدير ليه اف كونتور كبر تساوي 400 بور بي كيساوي موان بور بي يعطي الا كان شاعل يطفى ولا كان طافي يشعل. او غيدخل ليه الفويد انتربت الى غادي تبقى تانكريمونط هذاك الكونتور الى التايمر. انا خدامين بالتايمر زيرو يعني ديبوردومون شاك ان ميكرو سكوند يبقى تانكريمونط. هذا هو البروغرام. يعني هذاك الفلاغ ديال تايمر زيرو غادي يبقى يطلع عليه غيبقى يطلع شاك ان ميكرو سكوند غيبقى يطلع دونك يبقى الكونتور بلس يبقى كونتور بلس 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 بلس. بروغرام سامبل. دونك بالنسبه لي تايمر كاين في هذا البيك سيز اف 84 تايمر زيرو. بالنسبه لي بيك 877 ولي زوطر بيك فيهم تايمر 1 و تايمر 2 زايدين. دونك التايمر زيرو اللي كاين هو 8 بيت كيتانكريمونطا لي زامبيلسيون اكستيريور فيا لابروش ار ا 4 ولا بالهورلوج انترن كما قلنا بالكوارتز. تقدر تانكريمونطيه بان هورلوج اكستيريور الا جبتيها فيا هادوك لي بروش راهما توك ار ا 4. الا جبتي شي هورلوج اكسترن دونك تايمر زيرو هو كونتور سير 8 بيت كتقدر تقرا وتكتب فيه. نقدروا هذيك دابا هو هذيك
ان ميكرو سكوند كيبقى يديبوردا، كيبقى يقرا كاع لي كاز ميموار ديالو. دونك حيت فيه الفريكونس ديال الكوارتز سور 4 كياخدها اوتوماتيكمون. الا بغينا نقسموه سير 8 ولا نبدلو هذيك الديبوردومون ديالو مثلا على 2 سكوند ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 6، كنديرو ان بريديفيزور 8 بت بروغرامابل، يعني كنبروغراميوها في واحد الروجيستر وكيولي ديفيزي على داكشي اللي بغينا. دونك دابا نشوفوهم. شوا ديال لورلوج انترن او تايمر اكسترن كونتور، l'interruption au débordement, choix différent en d'horloge en mode horloge externe. كتختار واش بغيتي horloge interne ولا externe. دونك الا بغينا في مود تايمر كنديرو هداك توك est égal à 0 البيت 5 ديال الاوبسيون ريغ ديال الريجستر اوبسيون، ولا بغينا في الكونتور كنديرو توك est égal à 1. دونك كنختارو حنايا. دونك فوالا لوبسيون فوالا التايمر 0 توك est égal à 0 يعني راه في مود تايمر. ولا ما بغيناش ديك السيكل ديال لورلوج، يعني كات السيكل ديال لورلوج سير كات ما بغيناهاش، كنديرو حنايا واحد بريديفيزور بريسكالر ديالنا، كنستعملو واحد لي بيت ديال اوبسيون ريغنيت بي اس ا بي اس 2 بي اس بي اس بي اس 0 بي اس 1 بي اس 2، يعني كنستعملوهم باش كندخلو واحد بريديفيزيون باش ما كتبقاش ان ميكرو سكوند. فوالا سي سامبل. كما قلنا لي بيك فيهم لي كونفرتيسور انالوجيك نيميريك الكان. دونك لي كونفرتيسور انالوجيك نيميريك كيتستعملوا كان عندنا شي اونطري انالوجيك مثلا كابتور ديال التمبيراتور بغينا نقراو في البيك. دونك اول حاجه خص البيك يكون كيقرا لي زونطري انالوجيك، يعني يكون مثلا 16 اف 877 و سي سامبل كنبروغراميو ان سيل بوين ان سيل اش ايتيغال ا باش يقرا لنا لي زونطري انالوجيك. والبروسيدور هي هادي، يعني كنقراو ديك لونطري انالوجيك بالكان كاين ان كونفرتيسور ان روجيستر ديال الكونفرسيون انالوجيك نيميريك. لو روجيستر هو الادكون، يعني كنقرا وهذاك فاش كنقراو ديك لا فالور هو كيحولها للنيميريك، طونسيون كتولي نيميريك، وهذاك النيميريك كي صافي كيتكتب تا هو كيطريطا في الميموار وكيتكتب في لي سور كنخدمو به، يعني كيقدر يولي فاريابل، يقدر نديرو ليه اي حاجه. دونك كنختار اول حاجه البروسيدور هي هذه. كنقراو يعني نشوفوا واحد ليكزامبل هنايا باش نفهمو مزيان. يعني مثلا بغينا كنمشيو للروجيستر ادكون هو هذاك، كنقراو منه داكشي اللي بغينا نقراو منه و فوالا كنكتبو في، يعني كنخدمو بها كوم فاريابل ولا كنديرو بها اي حاجه بغينا نديرو بها كنديروه بها. دونك هاد الادكون اوتوماتيكمون كيدير ليا لا كونفيرسيون سي اوتوماتيك، يعني يسيفي يعني باش نقرا منه كيدير ليا اوتوماتيكمون لا كونفيرسيون. جوست il faut donner واحد لو طون ديال الديلي خصو يتعطى باش يبقى ليه واحد الوقت ديال الكونفيرسيون. فوالا addCon.bit.go.point g0 est égal à 1 lancement ديال الكونفيرسيون. كنبقى نقول ليه addCon.bit.g0 كيبقى يعاود ليا كيبقى يقرا ليا لا كونفيرسيون كل مره كيبقى يقرا ليا صافي وكيريتورني ليا الريزلت في ديك لادريس اللي عطيتو. هادي البروغرام ديال الكونفيرسيون، واللي هي والانيسياليزاسيون راه هي سي جوست ادكون كنعطيه واحد ديال واحد لورلوج ديالو و 13 بيت بوان ار ا 0 ايتيغال ا هذاك البيت كنديرو اون اونطري انالوجيك بيان سور. دونك لوجيسيال دو بروغراماسيون ديال لي بيك راه معروف هو الميكرو سي برو. دونك الميكرو سي سي سامبل و سي قريب للونغاج اون ماشين، يعني كيتبروغراما بلونغاج سي.
سي سامبل، يعني فيه كلشي، فيه لي بيبليوتيك، فيه كلشي، فيه سيميلاتور، يعني فيه كلشي. ميم كت كيعطينا ان فيشي اكزاديسيمال اللي هو اللي كنديوه ان نوتر بروغرام، ان نوتر لوجيسيال باش كنبروغراميو به البيك. دونك هذا فيه كلشي، يعني فيه الكومبيلاتور، فيه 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 لي بيبليوتيك ديال ال سي دي، ديال التمبيراتور، فيه كلشي. البروغرام ديجا واجد في لي بيبليوتيك، يعني تقدر دير بيه اي حاجه. دونك سي لو ميور لوجيسيال ديال البروغراماسيون. يعني الا كيبقى لاسامبلور، كيبقى هذا احسن من لاسامبلور، سي بلوتو قريب لا ماشين. سي ديفيسيل، يعني ان بتي بروغرام ديرو هنا. غنشوفو واحد البروغرام ديال ليد، يعني باش ديرو هنا ساهل على باش ديرو في لاسامبلور، كياخدو الوقت بزاف على والو. يعني دابا هذا سي قريب لونغاج ماشين. لاسامبلور فيه لي بونك بزاف، فيه خصك تبقى تدخل بزاف د الحوايج باش يلاه تقرا واحد لانفورماسيون. دونك فوالا، هاد اللوجيسيال فاش كيعطينا بوان اكس هكزاديسيمال، كنمشيو لان نوتر بروغرام. يعني خصو يكون البيك كما كتعرفو ماشي بحال لاردوينو. هنا خصو يكون عندنا ان ميكرو، خصو يكون عندنا ان بروغراماتور. بارمي لي بروغراماتور اللي مشهورين هما ال 450 اللي مشهورين. هاد 450 كيكون فيه ان لوجيسيال دي اي اكغيك 450. صافي، هاد اللوجيسيال كتبروغرامي به، كتاخد هداك الفيجي هكزاديسيمال، كتحطو هنايا، كتشوازي تيب ديال الميكرو كونترولر اللي بغيتي، وكتحطو. فوالا، كتلوديه وكتحطو هنايا، فوالا، وكدير بروغرام كيمشي البروغرام. نشوفو ان اكزومبل دابا ديال كلينيوتمون ديال ليد لو بيك 6 اف 84. بون، انيسياليزيو اول حاجه الفويد من. الا ما كانش عندنا شي بيبليوتيك ولا شي حاجه غنجبدوها، انيسياليزيو فويد من، وكنديرو تريز ا. لو تريز ا يعني نكونفيغوريو لو بور ا اون سورتي ولا اون اونطري. دابا هنا لو بيت 1 غنكونفيغوريو اون سورتي ديال البور ا، وغنمشيو لوايل 1 وغنبقاو نعاودو في نفس كيبقى الوايل 1 كيبقى يتعاود نفس البروغرام. دونك غيبقى يشعل ليا لو بيت 1 و اون سكوند ويطفيه اون سكوند باش تولي تكلينيوطي. فوالا، هاد البروغرام كنكومبيليه وكنصيفطوه للبيك، وكيبقى كتبقى تكلينيوطي الليد. سي سامبل اي فاسيل. كنتمنى تكونوا استفدتوا، ونشوفوا ان شاء الله المره الجايه نوتر بروغرام ديال في البيك. ميرسي.